بصوا يا جماعه، ده اللي بكلمكم عليه. بصوا الفلتر بتاعنا اهوت، او انت ما عرفتيش تربطيه حلو. بصي بينزل ميه ازاي. انا تصوركم اللقطه دي عشان اللي مش عارفين يربطوه حلو. بصي هتلاقي غرق الدنيا معاكي. ليه بقى؟ اهي بينزل زي كده. يكون انت حاطه حاجه تحت او عادي، او خليها زي كده عشان تعرفي تربطيها حلو. انا مش مشكله، انا همسح انا الكلام ده كله عشانكم بس اوريكم انتوا لو عملت معاكم الحركه دي. هجيب حاجه احطها. انا مسحت الميه اهي معانا. انا عملت ليه الحركه دي؟ عشان انا عارفه ان ممكن غصب عنك او اي حد يقولك طب انا عملت زي ما انت عملتي، بس لقيت الميه كلها خرجت، اتصرف ازاي؟ هتفكيها تاني. لما تيجي تركبي مش هتركبيش كده. هنا في الحته دي زي ماسوره كده خارجه من هنا، زي عين صغنونه كده خارجه هنا الشمال. هتجيبي دي، ده اهي، دي زي قولي زي ما يكون سداده. هتحطيها بنفس الطريقه دي كده كده كده. هتلاقي نفسك الحته البن اللي احنا قلنا عليها دي هتلفيها كده، هتجيبيها على الحته دي كده. تمام. هدانك بقى تلفي كده اهو. اهي قفلتها. السن التاني اللي كنت بقولك عليه جه عند الحته ده اهي اهي وقفل. تمام. طب دلوقتي بقى عايزه اتاكد ازاي. انا هفتح الميه دلوقتي واشوفها، لو نزلت تاني ميه هوريها لكم. بس هي كده تمام معايا. ده بقى الميه اللي هنا هي بتنزل. هشوف لو الميه نزلت معاها هقول لكم برضو. اهو يا جماعه، سامعين الغساله بتعبي اهي، ما عادش بتنزل ميه خالص. تمام. اهم حاجه تقفلها كويس